اكو تقريبا اوصل مرحلة sand stage، تمام؟ تشوفون ال sand stage؟ ايه. تمام، مثل الرمل، تمام؟ شوي بعد لازم وراه تغطيه حتى ال liquid يطير. ال residual monomer، okay؟ ال residual monomer يسموه، هذا اللي هو يساعدني بال reaction. حسب انت الجو، ال environment، اكو بالجو الحار قبل يسيد، هسه الجو بارد ننتظر شوي فتره. ما يسيد، وهذا شيء زين. إيه. عندنا هاي المادة هي ال acrylic resin، الوحدة الاساسية ال unit اللي لها اسمها ال polymethyl methacrylate. اذا ال powder شو نسميه؟ polymer polymethyl methacrylate. وال monomer هي شنو اسمها؟ ال methyl methacrylate بدون ال polymethyl methacrylate. ال multiple unit عده وحدات تتجمع من ال monomer ال methyl methacrylate تصير poly methyl methacrylate، تحول الى poly methyl. فاذا اساسه powder من جاي من ال monomer، بس عبارة عن multiple unit، تجمع reaction يصير من عده وحدات من ال monomer. multiple unit لل monomer يعني. من ال monomer، من ال methyl methacrylate ليس poly، هو من اسمه poly methyl methacrylate، poly من ال methyl methacrylate. هاي ال essential component الها، okay؟ اضافه عندي activator بيها، ب accelerator، ممكن شنو بعد عندك؟ يعني component هواية تساعدني، curing agent، inhibitor توقف لي ال reaction بعد ما اريد لهنا كافي، okay؟ يعني initiator تبدا ال reaction، اكو بها مواد اخرى غير ال polymethyl methacrylate حتى يصير عندي reaction. هذا يسموه ال cold cure، cold cure اللي هو auto reaction حسب chemical reaction بين ال monomer وال polymer، على عكس ال heat cure acrylic زين راح نشتغل هسه بعدين بال spinal prosthesis، نسوي packing واسوي curing بعدين. هذا ال heat cure ال activator الا الحراره، ال heat، مو cold cure، هو auto. هذا chemical. chemical reaction، ذاك ادخله لازم activator عندي heat، oven، الى اخره، يصير بيه ال setting. لا، واحد تسلل. يقول انه من ما اعرف شلون. بالنسبة قبل لا يسيد، اني هسه وصلنا هاي ال fiber stage، okay؟ بدأت تقريبا تتكون ال fiber، okay؟ قبل ال dough stage، ال dough stage هي اقدر اسوي بيها manipulation، application لل cast. اشتغل احط separating media، ممكن Cosmoxyl او ممكن عندي الفازلين موجود، okay؟ لان تفي بالغرض. separating media، فازلين، Cosmoxyl. separating media مو مادة. تمام. بالنسبة حتى اشتغل، قبل ما اشتغل انا محددة ال border of record base، كل edentulous space اجي انزل بيها بخط، okay؟ خط، احط خط هذا حتى اعرف ال border، okay؟ هاي هنا ال extension كيفك انت حسب عندك، مو الا 2 ملم، ممكن توصل لل vestibule، ممكن اقل، حسب انت ال space اللي عندك. مرات اذا space قليل missing 2 teeth ما اسويها long كلش، احطها للنص هنا عادي اقصها حتى يصير بيها fracture long narrow. وصلت الفكرة؟ هنا ايضا هنا اوزعها واجيبها هنا، لان هنا راح يصير عندي مكان clasp، تمام؟ هنا مكان clasp، وضحت الفكرة؟ فاوصلها ممكن للنهاية، تمام؟ لل vestibule كله هنا ما وصل لاخر شيء، okay؟ حتى ويا الجنشرة صارت، تمام؟ زين دكتورة، يعني على قد ال missing teeth اسوي؟ يعني اذا ما عندي مثلا لا، بس طبعاً على بالنص. قد.